هتجوز يعني هتجوز ان شاء الله على انقاض الاسره دي. يلا يا انت النهارده يا حلبي، يلا يا انت النهارده يا حلبي. هو قتلتهم يا حلبي؟ انت فين؟ انا انت هنا يا اخويا. لايمها يا حلفي؟ مش لايمها، عديها النهارده يا حلفي بدل ما اجيب اجلك. مش هعديها وهتجوز نيفر. بص يا حبيبي إيه؟ انا مش هقتلك ولا هذبحك ولا هخلوك. امال ايه حلفي؟ ايه عشان خاطري إيه؟ نبتدي انا وانت صفحه جديده النهارده. صفحه جديده ايه؟ انا فاضل لي 3 صفحات في حياتي عايز اعديهم مع شنيفر. جنيفر يا حلفي إيه؟ يا حلفي عديها يا حلفي. وربنا ما يعديها. هتعمل ايه يعني؟ بقول لك عديها يا حلفي. بحبها يا اخي بحبها. صوت. طب بص يا حنفي انت عدل كده وانا هعدل لك الطاقيه يا عينيا. بص لي يا حنفي. اديني بصيت لك وليه انا باصص فيا؟ انا بكلمك كده ما انا بصيت لك وشاف السالب السالب. عيط هقهرك وهتجوزها. اتقهري. طب بص يا حنفي إيه؟ بص يا حبيبي إيه؟ انا قلت لك هبتدي معاك صفحه جديده. هكتب لك ال10 فدادين اللي حلت هعمل بيهم ايه؟ هجري فيهم وانا فلاح؟ انا بحبش نيفر بحبها يا حنفي. ما تقولش الكلام ده قدامي. هقوله يا واد هعجنك. يا واد ارفعي ايدك. طب ارفعي ايدك. اقعدي بقى اقعدي اقعدي بقى اقعدي. طب بص يا حنفي يا وليه كل شويه بص بص وانا بص فين؟ ما انا بص لك. عايزه ايه؟ عايزه ايه يا مجنونه يا بنت المجانين؟ هتجوزها؟ اتجنني اتجنني. انت شفت حاجه؟ انا عايز اشوف. بص بقى الحكايه. بص دي يا بنت المجنونه يا امكم اتجننت. ام حوش عني يا ولد الكلب. طب ارفع ايدك اشترب. انت اللي انت اللي ترفعي. ارفع ارفع. اقعدي بقى اقعدي بقى. فلقتي يخرب بيتك. طب بص بص برضه الحكايه. بص دي وانا اعمى وليه؟ ما انا شايفك. عايزه ايه؟ عايزه ايه؟ هتجوزها وهقهرك. انت بص بقى انت النهارده هتجيب اجلك يا حالك. حد يخلص حد في الخناقه دي اتفولت قوي. يا خبيت.